الفيديو متاع اليوم باش نحاولوا نطبقوا اللي ريناه واللي تعلمناه في ال 26 jours de formation. Donc باش نابليكيو le maximum des fonctions et des esquisses et des outils d'esquisse. Donc باش خديت une photo. Donc باش نخدموا l'exercice هذايا. Donc باش نخدموا l'exercice هذايا. Donc حاجة قريبة لها حاجة تشبه لها باهي. Donc اول حاجه ريت انه اشتر هذا سيمتريك، عندي كيف هذوما سيمتريك وعندي هذوما سيمتريك. دونك باش نحاول نسهل على روحي الكونسيبسيون تاعي. دونك احسن بلان باش نبدا نخدم عليه هو البلان دو فاز. دونك باش نبدا نخدم على البلان دو فاز، نجي لهنا نختار ليني دو كونستركسيون. دونك ليني دو كونستركسيون نرسم الليني دو كونستركسيون تاعي تبدا من غادي حتى لهنا وتكون فيرتيكال. اوكي رسمت الليني دو كونستركسيون تاعي، واش نرسم لينيا عادية. دونك اللينيا عادية باش نمشي ابري 18 sur 2 دونك ابري 9 نهبط اللوطة ابري دونك عندنا 14 بلس 6 دونك ابري 20 نمشي هوني هكايا هادي ابري 37 نطلع هوني ابري 6 نمشي حتى لهوني عاد نطلع لهنا نطلع لهنا باهي. كيف لهنا كنت نجم نخدم حاجة أخرى. دونك اللي هي كنت نجم نخدم ديكالي لي زونتيتي وناخو 6 باهي لا علينا. دونك هذي وهذي ديستونس ما بينهم 6، هذي وهذي ديستونس ما بينهم 6، وهذي ديستونس ما بينهم 6. اوكي باهي. بعد ديستونس ما بين هذي وهذي دونك 14 اوكي. والديستونس ما بين هذه ما بين مش لو بوان إشاب، الديستونس ما بين هذه وهذه دونك 18 والديستونس ما بين البوان هذايا حتى دونك 92 دونك 92 باهي. دونك تا واش نمشيو نخدمو السيمتري. دونك السيمتري زي لي زونتيتي هذوما الكل باش نعملهم السيمتريك نتاعهم بارابور لاكس هذا. اوكي باهي. تو باش نعمل بوساج. دونك البوساج نتاعنا ب40 باش نختار لو بلان ميليو. دونك بوساج نختار لهنا نستعمل لو بلان ميليو واضح. دونك ب 40 دونك عملت البوساج تاعي ب 40 باهي. عندي لي كونجي نتاعي نخدم لي كونجي نتاعي هوني، الكونجي نتاعي هوني والكونجي نتاعي لهنا ولهنا. لي فالور ما نعرفش قداش. دونك ناخذ فالور 6 ولا 5. اوكي ناخذو 6 نشوفو سي بون ولا لا. دونك اقل شويه من 6 دونك ناخذو 3 سي بون 3 باهي. دونك سي بون ديجا هو حط في ليكزارسيس نتاعو دونك حط 2 دونك 2 سافا باهي. نسيت لي بوان هذا ونسيت لي بوان هذا. اوكي باهي. بعدين باش نعمل بيرساج نتاعي. دونك لهنا كانت تلاحظوا انه عندي البلان دو دروات هو البلان ميليو نتاع البيس نتاعي. دونك اذا كان نرسم لي سيركل نتاعي نجم نعمل دونك لي تخو نتاعي نجم نعمل السيمتري نتاعهم دونك بالميروار. دونك نجي لهنا باش نرسم السيركل نتاعي نحط روحي نورمال عليها. باش نجي لهنا نعمل لين دو كونستركسيون باش نقص نرسمها مرتين. اوكي نجي نرسم السيركل نتاعي هوني الريون نتاعها دونك الديامتر نتاعها 8 الديامتر 8. اوكي تبعد على هذه 6 وتبعد على هذه 6. اوكي دونك باش نختارو سيمتريزي لي زونتيتي هذه بارابور لهذه. اوكي دونك خدمت بسيمتريزي لي زونتيتي مرة في الاسكيس ونحب نخدم بعديك بالميروار في الفونكسيون. نمشي الفونكسيون enlèvement de matière extrudée
extrudé, désolé, donc à travers tout, ok. بعد تجي l'enlèvement de matière هذاك ونقولوا symétrique. Le plan de symétrie هو le plan droit اللي قلنا عليه plan droit اللي قلنا عليه اوكي. دونك تحصلنا على البارتي دولة نتاعنا واضح باهي. دونك نكملو نخدمو بلان جديدة. دونك نمشيو لجيومتري دو ريفيرونس نمشي للبلان باش نعمل بلان ديكالي بارابور للبلان هذايا. دونك باش نخدم ببلان ديكالي بارابور للبلان هذايا. دونك باش نعمل ديكالاج دونك بسيس. دونك ديكالاج بسيس معرفش سافا ولا 6. دونك تحس 6 برشا. دونك احنا شنو عندنا خاطش عندي فالور عندي 18. دونك 18 دونك خليها 6 سافا اوكي. دونك رسمت البلان تاعي